Hi. رقصة ال ballroom هي إحدى أنواع الرقص الثنائي بين رجل وامرأة، نشأت بأمريكا الشمالية وانتشرت ببقية العالم، وتعتبر من الرقصات الرياضية، تنقسم بين Latin و standard. بالسابق كان ال ballroom dance يعتبر من الرقصات الاجتماعية يلي بتميز الأغنياء. بعهد الملكة فيكتوريا واجه الفولتس معارضة كبيرة بسبب التقارب الجسدي الكبير بين الشريكين يلي كان يعتبر غير لائق. Ballroom dancing مفيد للقلب ولتقوية العضلات، كمان عنده فعالية كبيرة على المفاصل. مين قال إنه هالنوع من الرقص تحول ليصير رياضة تنافسية كبيرة وبيشارك ببطولتها العالمية أكثر من 30 بلد؟ أنا قال بشوفكم بكرة.